شويه اسكالوب دو دinde, le poisson rouge, بيضه علاش لا, 2 portions par jour, hein, midi et soir, 2 portions par jour. نعم. بور يكون عندك واحد لو فير يكون شويه مزيان, لو فير لا فيوند شويه لي زابات هما مزيان ناخذهم في كور ديال الكونسونطراسيون ديالي. بور لي بون غريس علاش لا السومون, علاش لا الطون, ما نهضرش السومون, علاش الماكارو مهم بزاف, الطون مهم بزاف, لي ساردين حتى هما مهمين, علاش لا. اي les produits laitiers on ne consomme pas beaucoup ملي كنكونوا في لاتيتود, مي حتى لا كان مره جوج في النهار علاش لا, باش ما نحرموش سيرتو الانسان اللي عنده هذا. اي بيان سيدغاتي بيان سور, باسكو قلنا كتكون ان ديزيدغاتاسيون. بيان سيدغاتي, بيفي ريغوليرمون شرب le long de الماء. la journée, soyez particulièrement attentif à votre état, et bien sûr كلمه قلتها قبيله, surveillez la couleur ديال l'urine. les urines, très important. هذا ميساج للصغير اليوم نستافدوا لي زاتليت ديالنا, نستافدوا من هذه المساله ديال كي سيرفي لا كولور ديال لي زيرين. والله الا حنا رابحين, ها لا هذه لا لي زاتليت مزيان. يعرفوها, لا لا لا. راه حنا رابحين بزاف. الوغ بوندون لو ستاج لونترينمون, افون لونترينمون ديما قلنا تكون اون بون هيدغاتاسيون, دونك داكشي علاش ديما سيرفي لي زيرين. En altitude, pour un même effort, l'organisme brûle plus de glucides et les pertes hydriques sont augmentées. علاش داكشي علاش, شوف بحال مثلا ديك لا بوزي اللي هضرنا عليها, et l'hydratation. Si vous pesez, la pesée, elle est importante pour les الميزان. athlètes. Si vous pesez maintenant 50 grammes, tentez de perdre moins de 1 kg. Et il est conseillé de ne pas perdre 2% de poids corporel ديالك. Le poids corporel ديالك ضربوه في جوج, قسموا على 100. ما خصكش تضيع اكثر من داكشي. كان كيف في 50 كيلو ما خصوش يضيع اكثر من كيلو, راه غيدخل في لي ديزيدراتا. بروبورسيونيلمون نعم. لو بوا 2% ديالك عقل عليها, 2% البوا ديالك 2%, نعم. ما خصك تضيع اكثر منها. جو في 50 كيلو خصني ما نضيعش اكثر من كيلو. جو في 60 كيلو خصني ما نضيعش اكثر من 1.2. جو في مثلا 80 كيلو خصني ما نضيعش اكثر من 1.6. جو في 100 كيلو خصني ما نضيعش اكثر من 2 كيلو غرام, باسكو اون فوا كنضيع اكثر من 2% من لو بوا كوربوريل ديالي, راني كنضيع لي مسك. لابور. كنهضر ليدريك, كنعيط تو سكي هيدريك, نضيع الماء, دونك كندخل في ليدغاتاسيون, يعني لي بيرت هيدريك ils sont très augmentés. Après l'entraînement, bien sûr, la priorité, c'est la récupération hydrique et énergétique. Si le repas est programmé plus de 30 minutes, مثلا انا ما غنتغدى حتى le repas اللي غناكل ما غيوجدوها ليا حتى 30 minutes après la fin de l'entraînement. Une collation est recommandée, علاش لا, ساليت ما غيغدونا مثلا, ما غيوكلونا بحال الغوبا اش اللي هي كتنصح برينسيبال كولاسيون شحال يكون فيها الكولاسيون. دكتور؟ ناخذ باغ اكزومبل, ناخذ ان بار دو سيريال في ديك الساعه, انا يلاه ساليت لا الماكله ما غتجوز على نص ساعه, انا يلاه ساليت لونترينمون ديالي, انا يلاه ساليت لونترينمون ديالي, ساليتها مع 12, ما غنتغداو حتى الوحده او حتى 12 ونص او الوحده الا ربع. في هذيك الوقيته ممكن ناخذ ان بار دو سيريال, نعم. ممكن ناخذ ان فير دو ياغوت, ممكن ناخذ ان دو او جي. تخوا زابريكو ان جي. مثلا سيك. سولتي قويل على لي زابريكو سيك اللي هو المشماش اليابس, وي نعم. ممكن ناخذ 2 ولا 3 حبات ديال المشماش اليابس. نقدر تمر. نكون ان بواسون انرجيتيك, تمر, نقدر ناكل عصير بور ناتور. ديال ان جو بور ناتور, ما كنهضرش. اي بيان سور بوار دو لو, boire de l'eau. في الغوبا il est indispensable. Les féculents ils sont indispensables, مهمين pour récupérer. Une portion de riz, شويه الرز, مطيشه, زويته, ان اسكالوب كيهضروا عليه, سواء حوت بيض سواء اسكالوب دو دان سواء بيضه, ان ياغوت علاش لا, اي بيان سور سالاد فري, تكون الفريديتي. سالاد دو فروي, مطيشه. وي. لا ولا نديرو سالاد فروي بوعويد مع هادي مع فروي روج مع هذا اون بو فير كوم ديسير, un dessert نعم. à base de fruits. Et bien sûr, boire de l'eau. Améliorer votre sommeil, c'est important parce que كتكون عندنا l'insomnie, يعني الناس اللي في l'altitude كيطير عليهم النعاس, دونك هنا خاصهم ينعسوا, ولا بغا ينعسوا لو repas il faut ديما, وسولتي عليها 3 à 4 heures minimum avant de coucher. ماشي نعم. ناكل ونمشي نعس, هضرتي عليها سولتي عليها قويله. il faut respecter les 3 حتى 4 heures باش نعس. راه ماشي ضربت عمرت ومشيت بغيت نعس ديك الساعه, غيجيك نعاس سي نور الدين, ما غيجيكش النعاس ديالك لا غيكون تالا نعستي بيرتوربي, كتنعس اماليز. ماشي كاماليز. واعر, نعم. كتجيك اماليز وداكشي. كتبقى داكشي تقلب علاش نعم. pour remédier à ça le sommeil, pour avoir un sommeil اللي هو زوين,
pour rétablir son sommeil. داكشي علاش لو ديني ان سبورتيف غيتعشى ماشي خفيفه كي قلنا، مثلا يدير شويه لي بات ولا البوم دو تير ولا ان بان بلون ولا هذا ان بورسيون. الا دار الحوت في الغداء يدير ان بورسيون ديال اسكالوب دو داند، يدير ان بورسيون ديال لي كروديتي ولا ان بورسيون ديال لي فروي l'un des deux. علاش لا ياخذ ان ليتاج ان ياغوت سكري ولا ان ياغوت او فروي et bien sûr boire. وهذا الشيء 3 4 heures avant le coucher. avant le coucher. Buvez une infusion. Une infusion تيزان ولا داكشي اللي تيزان مزيانين. وما كنحس بالمغنيسيوم. ايماجين تا هو مزيان بزاف، تا هو الي كونساي، تا هو الي كونساي الي ابورتي دايور المغنيسيوم لوسكون نيتيليز هاد لي فروي داكشي راه كاين داك لابور. كاين لابور كيكون لابور وداكشي هنا باسكو ما كتكونش ان ديزيكيليبر، باسكو لي فروي il apporte les vitamines les sels minéraux, il apporte tout sur le corps dont on a besoin من هادشي اللي هضرنا. تصورتي نور الدين ان فير دو لو شو سكري كيعاون على النعاس في الليل. كاس حليب وي كاس الحليب يكون حلو كيعاون، ماشي حلو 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 مي سكري معقول. كيعاون على النعاس. وي لي برودوي اللي كيكون الحليب تينعس يركب لي النعاس. كينعس الحليب لو لي شو سكري، لو لي شو سكري كيعاون على النعاس. cela peut aider à retrouver. فاش كنا صغار كنا كنشوفوا في الافلام الوليدات الصغار تيجيبوا لهم ينعسوا تعطيه كيقولوا المصريه ديال كوبايه لبن. وي les erreurs à éviter, ça c'est important. Les psychostimulateurs, القهوه اتاي كوكا المناضه ولي بواسون مناضه ولي بواسون انرجيزونت. نعم ماشي انرجيتيك، انرجيزونت راك عرفتيهم. نعم هادو ce sont des psychostimulants, il faut les éviter parce que هادو كيطيروا النحس. La caféine attirée va perturber le sommeil ديالي. les boissons gazeuses حتى هما كيطيروا النعاس، ou les boissons énergisantes حتى هما كيطيروا النعاس. l'alcool ça m'étonne ان quelqu'un اللي يمشي يدير l'altitude غيقلب على l'alcool. وايفيتي عاوتاني ان ديني كوبيو، شي عشاء بالمقلب لي فريتور، شي عشاء فيها proscrire les aliments gras et sont difficiles à digérer وكيعطوا هذا. سي تو. دكتور الله يعطيك بالخير. نعطي نعم شديناك بزاف وقيلا عرفتي شديت 3 ساعات عرفتي كي دازت راه اسمح لنا. انا في 5 دقائق ولا اقل بغيتك الله يخليك. كنا هضرنا هذاك النهار على قضيه الناس لي سبورتيف ديابيتيك في صنف واحد باش كتنصحهم. يلا بلاتي توجور بلاتي. دونك خذ واحد كويس الماء، خذ واحد كويس الماء هاكاك ادغاتاسيون. انا راه شربت اكثر منك في الماء انا. سير. الناس اللي عندهم مرض داء السكر وكيمارسوا الرياضه. واحد السيد قال لي بعدا واحد السؤال قال لك هو يا ديابيتيك وكيصوم ياك. واحد السيد سميتو عثمان بالنهار قال لك انا مريض داك السكر، قال لك وني بالليل كنحس بالعيا والدوخه في الراس. قال لك هو ديابيتيك. جو كوني عاود سميه عثمان عاود سميه مي صاحبي هذا مزيان عزيز عليا. واحد الراجل الله يعمر ليه الدار، استاذ جميل هذا عرفته، استاذ هو اللي طرح من خيرة الاساتذه، من خيرة الاساتذه، شاعر وانسان طيب وجميل جدا. جو لو كوني اللي ديابيتيك. نعم الناس مرضى بداء السكري. نورمالمون ان ديابيتيك افون صنف. قال لك صنف واحد. لا لكن حنا غنهضروا على الناس اللي ديابيتيك. قلت لي صنف واحد. عنده صنف واحد. هو اش قال لك؟ قال لك انا جو سوي ديابيتيك وكنصوم مريض بالسكري، وقال لك واني في الليل كنحس بالعياء والدوخه واوجاع في الراس. كيصوم قال لك الدوخه والعياء ولي مو دو تيت، يعني كيضروا راسو. وا مو يفوا فوالا يفو كونترولي. هذا خاصو دالو، هذا خاصو يشوف طبيب. هذا خاصو يشوف طبيب pour un examen général pour voir est-ce que c'est le jeûne qui est derrière ça. Est-ce que d'abord est-ce que le sucre dialo normalement un diabétique avant de jeûner il doit voir son médecin. Est-ce qu'il est bien équilibré, est-ce qu'il n'est pas bien équilibré, le taux de l'hémoglobine glycée dialo كيفاش داير, les produits اللي كياخذ, est-ce qu'il doit il doit ajuster le traitement ديالو, واش ما كيديرش دي hypoglycémie fin de journée اللي كيعطوا لي سيفالي اللي كيعطوا لا فاتيغ اللي كيعطوا هادشي اللي كيعاود عليه لو تريتمون اللي كياخذ. لكن كياخذ دي سيلفاميد, كنعرفوا لي سيلفاميد ils sont hypoglycémiques, يعني كيطيحوا شويه السكر. لي سيلفاميد ils ne sont pas, on doit pas les prendre في السحور, خاصنا ناخذهم عند الفطور.
الا كان عنده دي برودوي اللي كيكونوا كومبيني سيلفاميد بليس لا ميتفورمين هنا هذا خاصو يلوا فار سون ميدسان. فهمتي كيفاش؟ هنا سو سون دي كا، هادو سو سون دي كا بارتيكوليي. هنا هادو خاصو كونسلتاسيون، هادو خاصو يشوف الطبيب ديالو، سي لوي كي دوا ليكيليبري، هو اللي خاصو يهضر معاه، خاصو ليكزاميني. نتكلموا على الرياضيين اللي مرضى بداء السكري. نهضروا حيد على ما عمر عرفتو عمي هذا اش كيصلح وكاش ودير بي. قالوا لي راكي، قال لي في الاخر داك سبرينت الاخر قال لي تولي بيكالات تحضر طونفال الحراقيه. ما عرف جامي تيستي لو برودوي، انا جامي تيستي داك لو بواسون وبغيت يغيرهم. مي بحال هاد النوع راه توجور في هاد الترياتلون راه خاص يكون تيستي على لونترينمون. جو ترافاي كافيك لي برودوي كو جي تيستي. انا نعرف الناس كلاو بحال هكا وقعت لهم دي دياري اون بلان كومبيتيسيون، دي دياري. يا واش دابا دي دياري دي دياري. احنا فيه داكشي علاش يعني ضراتهم كرشهم جا الوجع وقعت لهم دياري. سي غراف. سوليد دونك كاين دي باغ دو سيريال زوينين، لو بان ديبيس كيهضرنا عليه، كاينين لي فروي سيك سيرتو داك لو ريزان اللي مال داكشي لو بان لو بتي ديجوني ديال ديمونش ماتان. نديروا لو مثلا لو بتي ديجوني ديال ديمونش ماتان اللي غيلعب فيه توجور تيستي سو كي كونفيان اون بيريود دونترينمون افون اون سورتي لونغ. ما عمرك تجي وتاخذ شي حاجه او كور ديما تيستي، دير دي اكسبيريونس بروباراتوار، دير هاد اللي تيستي في لونترينمون ديالك. فهمتي اللي يصير ابليكي في لو جور جي اللي انت كتسنى. سكر ان اندكس غليسيمي با. لو كافي علاش لا، ممكن ان بتي كافي وي سي دي فاتري ولا بتي كافي. دي بان 60 غرام دو ميال مثلا، شويه الروز بالحليب تا هو زوين، يكون بو سكري شويه سكري ولا سي كومبوت. لي برودوي ليتي اللي كيكون عندهم الناس il faut pas consommer سيمي اكريمي. عسل الهضم كاينين، عسل الهضم من الاحسن ما يديروا ما يكثروش فيهم. لا عسل الهضم هذاك سي ان بروبليم باسكو كاين داك لاكتوز كيجي من داك الشيء، لاكتوز كيفيه داك الشيء. كاين عنده سكون ابيل ان انتوليرونس او لاكتوز، وهذيك لاكتوز سي انوزين اللي كتعاون لابسوربسيون ديال لو لي، كتعاون لابسوربسيون ديال لو لي. كاين الانسان اللي كتعدو ان انتوليرونس او لاكتوز، اللي عنده une intolérance au lactose, il va avoir des épigastra, des coliques, il peut faire des vomissements, ممكن يجي une diarrhée. هذاك ça va fatiguer سميتو. داكشي علاش، ولكن غير دي بتيت كونتيتي بحال الروز بالحليب في الصباح ممكن يديروا حتى هو مزيان، باسكو ديجا الروز لو سكر اللي هو لون الشوفان كينفع، وداك الشوفان حتى هو مزيان، لا بورتي فيبر لا حتى هو مزيان، حتى هو مزيان. ولا 250 كاريمون 250 غرام دو بات، فهمتي؟ مع شويه الكوريير ومع ان كومبوت حتى هو علاش لا، ممكن نفطر به بوندون لي بروف. سي امبورطون et surtout l'épreuve ديال cycliste. نعم. L'importance du sucre pris pendant l'épreuve. Au plus sucre, pas plus de 60 grammes de sucre par heure. ماشي في ساعه نكون ضربت اكثر من 60 غرام ديال السكر. نو هادشي يكون محسوب. pour des efforts très longs ممكن ندير دي باغيت، ممكن ندير زاليمون سوليد، بان دومي، بار دو سيريال، دي بيسكوي سكري، دي فروي سيك، دي بيسكوي سالي يكونوا معايا. الا كان لو باركور سيرتو لي جون كي باركور كيكون 40 كيلومتر 180 كيلومتر كياخذوا دوك لي زاليمون كي سون سوليد، ماشي الناس اللي عندهم داكشي رابيد. لا اغلبيه تيديروا لي جيل دابا الكومبونس باغ دي جيل. دابا سي لا مود دابا. وي دابا سي لا مود. كيقول لك الا با لو طون دو مارشي باسكو لا ريسبيراسيون داكشي كيضرب جيل. لا ولكن اللي غيضرب 100 ولكن لا الا لو طون دو مونجي الا لو طون دو ماشي في البسكليته. فهمتي؟ هذوك هذوك كيديروا دي باغ دو سيريال، كيديروا لي فروي سيك، كيديروا دي بيسكوي سالي كوم سا. اما شي كان اللي لو تراجي اللي هو هذاك ما عندوش، هذاك اللي عنده لو تراجي كور هذاك ما عنده حتى الوقت فاش يمدا. دونك داك الشيء كيدير شي حاجه غير وكيشرب اونغورجي. وداك الشيء علاش اشاك غافيتايمون في لو سي امبورطون محتاج 500 حتى 800 مليلتر باغ اور. هاد لي 150 مليلتر راه توت لي 20 سكوند، ماشي ديك 500 مليلتر صيفطها دقه واحده. سمعتيني سي نور الدين؟ فهمتي الامور كيفاش؟ هو محتاج 500 300 مليلتر ديال الماء. هادشي في الرافيتايمون ملي كيكون كيجري اشاك ستاسيون راه خاصو كل 20 ثانيه يشرب 150 مليلتر، كل 20 ثانيه 150 مليلتر باش ما يجي يوصل في ديك الساعه تيكون شرب ما بين 500 حتى 800 مليلتر. بيان سور بليس غليكوز ولا الجلوكوز بليس ماكتوديكسترين اللي هضرنا على ديك ودكتور في القضيه ديال بالنسبه للناس اللي كتجري لي سيمي ماراطون والماراطون،
حيت كاين شي وحدين دابا راه هادشي كيسبق راه الماراثون. شوف راه الترياتلون راه بحال الماراثون، سي لا ميم شوز سي نور الدين، سي لو ميم فور سي لا ميم لا غير غنتكلم معاك على حيت كاين شي حيت كاين دابا كاين اللي كيكون ايسوفلي كيجي كيشد الرافيتايمون وتيبقى تيجري وغير كنقولوا تيلوح فمو داكشي. كاين الناس اللي ما مزبالش اللي ما معولش على البوديوم كيقول خذ وقتك وقف، كاين اللي تيوقف يشرب على خاطرو تي اليمونتي على خاطرو عاد كيروبوم. هذوك اللي كيقلب على البوديوم راه سي نورمال كيدوز كيتران ما تيوقفش. هذاك سي ان اتليت سي ان بروفيسيونيل. حنا كننصحوا الناس ديجا اونتريني اللي هوات حتى لي برودوي وحتى لي برودوي اللي كياخذ راه اللي ديجا تيستي او كور دو لونترينمون، ماشي جا وهازار وخضر لو جيل اكس كيف قلنا لي زوكزومبل اللي قلنا نو. خدا لو جيل ديجا متريني به لي ستاسيون، عارف امتى كيشرب، عارف اكي ستاسيون ما كيشربش، عارف شحال غيشرب، عارف لا كونتيتي، عارف ديك الجغمه ديك لا غورجي واش فيها 150 مليلتر ولا 100 مليلتر. داكشي بوزي مترينين عليه، كيتريني عليه. سي تكنيك، سي تري تكنيك. نعم سي تري تكنيك. وهما دابا وصلوا حتى للصبابط ولاو كيديروهم تكنيك. الصباط السبرديله ولات داخله فيها تقنيات باش ما توقفش لابوي، باش ما تجريش، باش تاتان. لو روكور دو موند ديال الماراثون الى ايتي باتو موان دو 2 heures. دابا اون بارل على الدوباج ديال لا تكنولوجي. جو سي با كل واحد كيقول لك سبرديله ما عرفتش كيفاش دايره، الله اعلم. سيمين لا تكنولوجي دخلات. دونك سي لي فيلم داكشي مجهد، داكشي فهمتي، داكشي كثير. دون لا براتيك كنعرفوا في لومبيونس طومبوري 30 حتى 60 غرام دو سكر باغ لتر، ولكن في لومبيونس فرواد اون دوبل لا كونتيتي ديال السكر كنزيدها. دونك بيان سور سون ديباسي 80 ملغ باغ لتر، 80 غرام باغ لتر. في لومبيونس طومبوري الحال سخون كاين ستاد بحال هاد الوقيته اللي حنا فيها سي 30 حتى 60 غرام دو سكر باغ لتر. اما الا كانت لومبيونس بيان سور فرواد باسكو قلنا الفروا il augmente لا راسيون كالوريك ديالنا ب 300 حتى ل 400. دونك هنا كنقدر نزيدو داك لابور ولكن سون ديباسي 80 غرام باغ لتر. Une bouteille de 1 litre plus 30 ou 60 grammes de préparation en poudre, boisson de l'effort maintenant de commerce, ou boisson de l'effort liquide maintenant plus 4 grammes de sucre plus 100 millilitres, n'ajoute pas déjà de le sucre. Et aussi je passe هنايا كاين دي بواسون كاين دي ميلونج. faut-il ajouter le sel؟ كنت سولتيني عليها قبيله قلتي واحد كيدير لو سيل ولا لا. لا في الحراره اجوتي لو سيل. ها الناس انا اللي كانت في الحراره كياخذوا ان بانسي دو سيل باش كتثبت الماء في لو كور. exactement parce que pour des épreuves longues et en ambiance chaude. نعم. pour éviter l'hyponatrémie كنزيدوا واحد 1,2 grammes de sel par litre déficient non plus. il faut peser ما تفوتش حبيبي. نعم. مي هنايا كيقولنا pour des épreuves longues طوال dans une ambiance اللي هي chaude كاين الحراره صاد pour éviter l'hyponatrémie هي نقص نسبه صوديوم في الدم. هنا خاصنا ناجوتي واحد 1,2 غرام دو سيل باغ لتر pour permettre bien sûr une meilleure absorption ديال الجلوكوز. وكنعرفوا لو سيل peut être ajouté sous forme de soit chlorure de sodium ملحه soit sous forme d'eau contenant du bicarbonate de sodium. وراه كاينين دي برودوي اللي كيتباعوا عندنا داك فيشيرا كيتباع فيشيرا الي ريش او لي تري يوتيليزي باغ لي زاتليت لانه فيه لو سيل فيه الكلورير دو صوديوم مزيان. alimentation avant le match. La plupart des sportifs collectifs sont des exercices de durée modérée. هنا un match de foot مثلا جو باس نهضروا على الفوت ولا جو باس سي نور الدين. لا انا خلي لي الفوت عندهم مواليه. خلي انا ما عنديش كويريان. ما عنديش كويريان. اون باس باسكو تاتين عندهم ان موديل جو باس عليها نحيدو باسكو كاين ان ماتش ا 15 ان ماتش ا 20 ان ماتش هنايا. نهضروا على فتنا الكره وخا كاينين بانوا لي كاينين شي كويريه كبار. بان لي بحال بان لي الاخ ديالي عبد المجيد بن عزوز كان داخل سي ان صيفط ليه بريفي وبانوا لي شحال ديال الكويريه كانوا داخلين. كاين شي ناس شحال ديال الكويريه غيتقلقوا عليا يقول لي ما هضرتيش على هذا. مي سي با غراف نخلوها شي مره اخرى هذيك مع الناس تاع الكره باسكو انا عزيز عليا الكره. لا نيتريسيون اي لا بيرفورمانس اون سبور اون التيتود سولتيني عليها. نعم. كيك الماكله بالنسبه للناس اللي شنو هي لا ديفينيسيون لا ديفينيسيون بيولوجيك ديال الالتيتود سي نور الدين؟ شنو هي امتى اون بارل دو باس التيتود؟ من قل من 1200. ها
Exact. Moins 2000. Moins 2200. Moins 2000 mètres. Moins 2000 mètres. شنو هي la moyenne altitude? Moyenne altitude. غتكون 500. 1000 حتى ل 2000 ميل. هنا la consommation maximale d'oxygène commence à diminuer et les performances restent déjà. نعم. ما كيتعدل في الانسان. Voilà, c'est ça. La haute altitude. À plus que 3000 فوق. هنا كنبداو نهضروا على الهوت altitude هي 2000 متر حتى ل 5000. 500. هنا les efforts immédiats كتبدا une hyperventilation يعني la respiration كبيره كتبدا une tachycardie tu vois le cœur qui commence à être bas rapidement وهنا كندخلوا هادو هما لي سين ديال ليبوكسي هنا كنبداو نحسوا بالعلامات ديال نقص الاكسجين راه خاص يكونوا بيان في وخاص لا كوندويت ولي سيرفيونس اكزاكت باسكو علاش المشكل شنو هي لا ديفيكولتي شنو هي لا ديفيكولتي كي بو رونكونتري واحد لاتليت لالتيتود واحد مشي يترين في لالتيتود شنو هما المشاكل اللي غيلقى اول حاجه كتكون عنده كيدير اناغوكسي دالتيتود سول الناس كيترينوا في لالتيتود كيديروا لانوريكسي بعدا دالتيتود ما كيبقاش ياكل كيفقد تا لي بروتيين ديك الله يعاون il y a beaucoup de choses à dire réservation exemple de goûter après un marathon زوينه هذه ان غوتي ابري ان ماراثون شي واحد يلاه دار الماراثون بيدير ان غوتي ديالو لو بلات بوي اود فيشي كنعرفها كتيكيليبري داك لي في باش ديك والماس لا حتى هي مهمه بزاف نعم 250 غرام دو فروماج بلون 100 غرام دو ريزان سيك سمعتي لي ريزان سيك شحال من خطره كتعاود اون بانان لا كانت صغيره جوكير هذيك دومي بانان وي اون بانان لا كانت صغيره ولا اون دومي بانان لا كانت كبيره بلوس اون ترونش دو بان ديبيس لو ترونش دو بان ديبيس من بعد نعطيك لا روسيت ديالها باسكو مزيانه لي زاتليت مزيانين 300 مليلتر ديال ان ياغوت ابوار شي حاجه ليكيد 500 مليلتر ديال الحليب وي بليس دو تارتين دو بان بليس 20 غرام دو ميال كاع هادشي مزيان يديروا دي غوتي اللي يقدر يديرهم مثلا كلكان كيف اللي دار الماراثون ديك الساعه ياكلهم كينفعوا دي روسيت ادابتي او سبورتيف كاينه واحد لا بواسون اللي هي البواسون دو ليفير اي في ميزون هذه سي نور الدين هذه سي بور توا نعم سيدي بارك الله فيك انا جو نوت هذه سي بور توا هذه سي بواسون دو ليفور نعم ديال هذه في ميزون سي نور الدين ان تيير لتر دو جي دو ريزان عصير ديال العنب كتزيدوا 2 تيير دو لتر ديال الماء بليس 1 غرام دو سيل 1 غرام دو سيل هذه رائعه جدا كنخلطوا شي سور لو شون كتعبر مثلا 1 لتر بغيت ايترو ديال هاد البواسون لو ان تيغ ديالها كيكون جي دو ريزان لي دو تيغ ديالها كتكون ديال الماء وما وكنزيد 1 غرام ديال الملح فهمتيني كيفاش فهمتي لا غوسيت نعم ايترو ديال هاد لو جو لو ان تيغ ديالو كنديرو جي دو ريزان لي دو تيغ كنديرهم ماء وكنزيدو 1 غرام ديال الملح سي بينيفيك سي بينيفيك بور لي سبورتيف هذاك كديرها ديرون ليفور l'effort oui c'est le boisson de l'effort hein نعم ce sont des boissons de l'effort سي نور الدين نقدر نسد 4 à 8 morceaux de sucre ولا 20 à 40 grammes plus 1 litre d'eau 100 لتر ديال الماء كندير فيه 20 حتى 20 غرام ديال السكر نقدرش نرومبلاسيو بالعسل سي ميو وي مي لانديكس غليسيميك ديال العسل كيكون طايح على ديال السكر داكور لانديكس غليسيميك هي مثلا لو غراماج اللي كيعطيني 1 غرام من هنايا كيعطي مثلا 1 غرام ديال السكر بلون راه كيعطيني مثلا كثير ديال السكر لا فالور سي انديكس سابي لانديكس غليسيميك الوغ كو العسل ديالو لانديكس غليسيميك ديالو طايح ما غيريكيبيريش لي في البواسون في ليفور لو سكر بلون il est important داكشي كنقولوا كات او بحال مثلا واحد ملي كيدير ان هيبوغليسيمي كيطيح ليه السكر شنو كنعطيه كندير ليه السكر حلوه عاديه كندير ليه 3 كندير ليه لو سا سابيل لو ريسيكراج كندير 3 مورسو ديال السكر دوك ديال اللي كنديروا بقهوه كندير شويه الماء وكنعطيه ليه وكنزيد واحد القطعه ديال الخبز il ريكيبير رابيدمون ريكيبير مانيفيك او كنعطيو كانيت ديال او كنعطي شي كانيت ديال المناضه سيرتو كوكا لانها كونسونطري بالسكر هذيك حلوفه خطيره جدا دونك لي تور دو فرونس كيشربوها كتعاون كتعاون ديك الكانيت صغيره كتعاون بزاف بحال شتي هاد البواسون اللي قلت لك دابا في ميزون هاد 4 او 8 سكر ولا سواء 20 حتى ل 40 غرام ديال السكر مع ايترو ديال الماء بليس 1 غرام دو سيل ولا كنشد 50 مليلتر ديال السيرو لي سيرو كونسونطري بحال 60 غرام بار 100 مليلتر كنزيدو ايترو ديال الماء وكنزيدو 1 غرام دو سيل نعم هادو سو سون دي بواسون دو ليفور اللي هما
مزيانين وبزاف. كاينه واحد كيك انرجيتيك، نديرو الكوزينه، هذه كيك انرجيتيك، كاين كيك انرجيتيك اللي كيديروها لي سبورتيف. من بعد كناخذ مثلا 120 غرام ديال الفارين كومبليت، كنديرها 120 غرام فارين كومبليت 120 غرام. كندير 120 غرام دو فلوكون دافوان، فلوكون دافوان راك عرفتيه هو الشوفان. 120 غرام دو ريزان سيك، الزبيب. شتي شحال كيتعاود؟ وي باش تعرف الي امبورطون. ما عرفتش، كنت واحد النهار مع دي سيكليست سي نور الدين، كنت حضرت مع شي وحدين سيكليست، وكنت ديت عطيت الدراري شويه الغيزان، درت لهم بحال هاد الخيربيقات بداك شي دوزي، عطي لهذا عطي لهذا عطي لهذا. يعني واحد الدري كان مشى دار سي كونسونطراسيون في سويسرا، قال لي يا دكتور، قال لي عرفتي هادشي اللي عطيتيني والله الا عطاوه لينا ملي كنت في كونسونطراسيون في سويسرا، سي لا ميم شوز. قلت شنو عطاوكم؟ قال لي عطاوني لو غيزان، عطاونا البنان، عطاونا كذا كذا كذا. باش تعرف هاد لو غيزان راه الي امبورطون بور هاد سبورتيف، سي ils apportent de l'énergie, de sucre. دونك عندنا قلنا 120 غرام ديال الغيزان سيك، 100 غرام ديال العسل، 100 غرام ديال العسل، نعم 50 غرام ديال البودر داموند، ديال غبره ديال اللوز، الغبره ديال اللوز. نعم 280 مليلتر ديال الحليب، يكون دافي شويه، 280 مليلتر دو لي تياد. كندير معاه واحد 2 كويير سوب دو لويل دوليف. داكور، زيت العود، لويل دوليف وي. وكندير معاه بيضه كامله خضراء بيان سور. راه غنديرو كيكه. غنديرو كيكه والخماره لا والخماره اي لوفي. برافو عليك، انت كتصايب. شحال من خطره صايبتي كيكه في هذا رمضان؟ لا ما تنعرفش انا، كنشوف دونك خاص لوفيور وخماره لوفيور. ديك لا لوفيور شيميك اللي كنديرو فيها مع 9 غرام ولا شحال. كويسون 25 à 30 minutes à 160 degrés. Préchauffer le four à 30 minutes. Préchauffer le four à 160 درجة. 160 degrés. صافي. سخن الفران قبل 160 درجة، ودخلها واحد 25 حتى 30 دقيقة، وقلبها قبل ما طيب. قلبها، راه كيديروا ديك اللعيبة ديال العود. ياك عارف هذيك اللعيبة؟ لا، ديك ديال العود باش كيضرب الكويسون. هذيك القضيه ديال الطلبه، هذيك الطلبه فاش كان كيمسك اللي دير عود، لا عرفتي باش كيعبروا. لا الطلبه كيجيو مزروبين، كيخرجوا مع 12 وكيجيو كيديروا الكاميله ولا الطاجين، كيقول لك قلب البطاطا باش يعرفوها واش طابت نورمال. كدير الموس، هما كيقلبوها بالبرا باش كتدخل كيقول لك صافي طابت. طابت انا طابت غير بالبرا. بون هنايا قبل ما نهضر على الديابيت سا سوغا رابيدوس باش نسالي واحد. الله يعطيك الخير. نعم انا شوف شكون ندير في لا ريكوبيراسيون سي امبورطون. il faut bien se réhydrater pour éliminer les déchets métaboliques, recharger l'organisme en sel, en potassium, en magnésium et en bicarbonate. qui يجيب l'alimentation اللي قلنا. restaurer les réserves énergétiques, c'est important. داكشي علاش لاليمونطاسيون من بعد اللي هضرنا على هذاك. ليفور بور انتونس كي قلنا 1 اور هضرنا عليها، سي لو مينيراليزي. الا كان ان ايفور سوتني موان دو 1 اور سي دو لو مينيراليزي تو التون. ملي كيكون ان ايفور دو 1 اور 30 حتى ل 3 اور سي لو مينيراليزي بليس ان فروي بليس ان بان ديبيس او اون مينيراليزي بليس جو دو فروي. هذا ملي كتقول فيت ليفور سي امبورطون. سي نور الدين كضرب ساعه ونص حتى 3 سوايع ديال لونترينمون، ملي تجي لو مينيراليزي شي فروي ولا ان بان ديبيس ولا دو لو مينيراليزي bien sûr, plus un jus de fruits. L'aliment complet qui comporte tous les nutriments n'existe pas. Un aliment complet qui comporte tous les nutriments, راه ما كاينش. داكشي علاش خاص une alimentation تكون équilibrée, un peu de tout, enrichi de glucides, mais pas que les glucides. Chaque aliment a ses avantages et bien sûr, il a ses inconvénients. Il n'y a pas un aliment qu'on peut dire qu'il est interdit. ما كاينش حاجه اللي هي انتردي، مي خاصنا ناكلو بالمعقول. 5 fruits et légumes c'est important. L'oméga 3 c'est important. Attention aux boissons de l'effort. ديما شوف لي لابيل فاليدي سي اشا سير انترنت. لي لابيل هما دوك لي نورم كتعرفهم باش ما تطيحش في المشكل ديال لا سونتي. هادوك سو سون دي سوسيتي سو سون دي كي سونغاج. داكشي علاش لي لابيل خاصهم يعرفوهم لي سبورتيف. مونجي ان بو دو تو et de tout un peu, avec modération et avec, bien sûr, plaisir. L'activité physique عند le diabétique insulino-dépendant. كنعرفوا le diabète de type 1 et compétition صعيبة بزاف. Il doit être bien maîtrisé ou bien. خاصو يكون بعدا أولا باش يدير لو سبور
باش يدير سبور دو كومبيتيسيون خاص يكون بيان ايكيليبري، خاص الدات ديالو لي زورغان ديالو يكونوا مزيانين، خاص الصحيحه ديالو تكون مزيانه، يكون ان بون سويفي. شيما دانسولين تكون بيرسوناليزي، ملتي انجيكسيون او تريتمون بار بومب. حنا كاين دراري اللي كيضرب كي قلت لك قويله، كاين اللي كيدير لي بريميكس ماتان اي سوار، كاين اللي كياخذ 3 بريميكس ماتان ميدي اي سوار، كاين اللي كياخذ شيما بازال بوليس كي كنقولوا rapide, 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 matin, midi et soir, ça s'appelle les boulis, avant repas, avant repas, à moftor, avant chat, ou ce qu'on appelle les basales, ce sont des basales, c'est l'insuline qui maintient à libération prolongée, à libération lente, qui doit mal à préférez les sports d'endurance, d'intensité d'effort régulier. Préférez les sports d'endurance, d'intensité régulier. فور كونغروي، ماشي شي حاجه فيها الجهد طلع وعاود نقص عاود تزيد عاود تزيد. موان دو فلوكتياسيون غليسيميك. علاش؟ باش ماشي السكر يطيح يطلع يطيح يطلع. ايفيتي ليبوغليسيمي بيان سور عند هذا النوع ديال الوليدات، هذا النوع ديال الناس كيدير هذا. لا كونسونطراسيون بلازماتيك دانسولين انجكتي، لان اون شوز امبورطونت ايفيتي ليبوغليسيمي. ليبوغليسيمي هي نقص السكر في الدم، السكر كيطيح باسكو لا كونسونطراسيون بلازماتيك بلاك اوت. Parce que la concentration plasmatique de l'insuline injectée ne diminue pas au cours de l'exercice. كتبقى هي ما كتحرقش، ولكن شكون اللي كيتحرق؟ السكر هو اللي كيتحرق. نعم. داكشي علاش كندخل في لو ريسك، باسكو الانسولين كتبقى خدامه لان كتبقى دايره لافي ديالها، كتبقى خدامه، هي كتحرق والسكر النسبه تاعو طايحه. السكر كيتحرق وهي ما كتحرقش. هي نعم. السكر كيتحرق وهي ما كتحرقش. دونك ne diminue pas au cours des exercices. D'où le risque de l'hypoglycémie et la nécessité d'ingérer du glucide pendant et après l'activité. داكشي علاش هاد الانسان اللي غيدير عنده السكر دو تيب 1 واللي كيجي لي جون اج، واللي جون اج ما نحرموش من الرياضه بيان سور، تا هو il veut faire la compétition، بغى يثبت راسو تا هو مع لي زامي ديالو ما نحرموش، ولكن on doit être très attentif. La nécessité d'ingérer du glucide pendant et après le repas. Précaution pour ne pas prendre le risque. Programmer l'activité physique afin de mieux adapter l'insuline et les apports alimentaires. N'injectez pas l'insuline, c'est important. N'injectez pas l'insuline dans la région du muscle qui travaille. Ah, d'accord. أنا غنجري ما نضربهاش في رجلي. نعم. أنا غنعوم ما نضربهاش في دراعي. Voilà. Tu vois ce que je veux dire? Donc, n'injectez pas dans la région du muscle qui travaille. Évitez une activité physique importante dès les 2 heures suivant l'injection d'insuline de type analogue rapide. Les insulines rapides, donc les boulis, donc l'insuline سريعة. تحاول ما أمكن une activité physique importante dans les 2 heures suivant l'injection ما ديرهاش ديك الساعة، لأن غتكون خدامة بشكل كبير رابيد. Le pic ديالها il est au maximum. Entraînez-vous à l'effort. Entraînez-vous à l'effort. Augmentez progressivement l'intensité de la durée de l'entraînement. بشوية بشوية. Step by step. Progressif. ماشي بلا. Progressivement. Et bien sûr, surveillez la glycémie ديالك avant, pendant et après l'effort. D'accord. قبل ما نبدا كنعبر السكر، pendant كنعبر السكر، et après l'effort كنعبر السكر ديالي. La glycémie de départ. Contrôle ديال la glycémie كيفاش نديرها؟ La glycémie de départ كنعبرها مثلا بريزال من غندير لا غليسيمي ديبار ديالي امتى غندير؟ مثلا لو كونترول ديال لا غليسيمي كابيلار، الكابيلار هي ديك اللي كنديروا في الصبع. نعم. الكابيلار هي اللي من الجلده، من الجلده ديال الصبع اللي كنقولوا. لو كونترول ديال لا غليسيمي كابيلار avant l'effort est indispensable. هنا la prise d'aliments dépend de la durée et du type de l'activité. Si l'activité est inférieure à 1 heure, بحال natation, un apport glycidique n'est pas nécessaire. C'est un apport. On a le contrôle. Un apport. مثلا كنعطيك une glycémie entre عندي مثلا une glycémie entre 1 gramme 40 et 2 gramme 50. عبرت السكر بقيت غرام 40 حتى ل 2.5 غرامات. بقاتي فوتر اسكي تسون اجو دو غلوسيد هنا بلا ما نزيد السكر. امتى؟ الا كنت غندير une activité inférieure à 1 heure بحال الناتاسيون. نعم. un apport glycidique n'est pas nécessaire. عنده غرام 40 حتى ل 2 غرام و50 خليه يمشي يعوم، لان الاكتيفيتي كتكون ناقصه. غيحرق غيبقى بينه، واخا يحرق تيحرق ما غيحرقش بزاف لانه ديجا عنده 1 غرام 40 حتى ل 2 غرام 50. لا غليسيمي ديالو الى اونتر مثلا عندنا لا غليسيمي ما بين غرام و10 حتى لغرام و40. سي اكتيفيتي دو ديغي برولونجي بحال هاد الناس اللي كان عندهم ما بين غرام و10 حتى لغرام و40
هاد الناس prenez au moins 20 grammes de glucides avant de démarrer. هذا بغى يدير عنده ما بين غرام و10 حتى الغرام و40. Il doit prendre au moins 20 grammes de glucides avant de démarrer si l'activité a une durée prolongée. بحال في السبور كوليكتيف خاصو يدير ديك لا كولاسيون كي قلنا ديال السكر ديال 20 غرام toutes les 45 minutes. Collation très hyperglycémique ou ravitaillement ملي كيكون لا ديوري برولونجي. وهادو الناس اللي عندهم غرام فاصله 10 حتى الغرام فاصله 40. هنايا une glycémie supérieure à 2,5 grammes par litre. هنايا attention, il faut faire très attention سي نور الدين. il faut voir l'acétone. تعبروه l'acétone هي ديك لا بوند اللي كنعبروها. سي ريزولتا بوزيتيف رونونسي. سير وليدي الله يرضي عليك لا ما ديرش الرياضه. نعم ما ديرش الرياضه ما ديرش كومبيتيسيون تكونش خرج كومبيتيسيون. سي اكتيفيتي دور توت لا جورني بحال لي روندوني مثلا. augmentez votre ration glycidique de l'avant-dernier repas et des derniers repas avant l'effort. Prenez des collations toutes les 30 minutes et contrôlez bien sûr régulièrement كون معاك الجليكومتر ديالك عبر السكر ديالك régulièrement. Pendant l'activité مثلا si une hypoglycémie survient في تعب الرياضه si une hypoglycémie survient arrêtez immédiatement. احبس الا كان جو باس كيلكان كي في لو سبور غادي كيجري معانا حنا في شي روندوني دار hypoglycémie arrêtez وديك الساعه كدير سكون ابيل لو resucrage. resucrez-vous avec 15 grammes de glucides بحال soit 3 sucres في كاس تاع الماء ولا قرعه الماء ولا ان فيغ دو صودا. il faut le diluer. Le diluer 15 grammes بحال 3 grammes ça s'appelle le resucrage. Le resucrage هي كدير 3 طوبات تاع السكر صغار soit 15 grammes de glucides ولا 3 sucres ولا كانيت ديال كوكا كتشرب معاهم الماء. toujours servez-vous plusieurs resucrages نعاودها كل ما كانت السكر طيح et reprendre l'activité ملي السكر ديالك كيفوت غرام و40 ممكن ديك الساعه تعاود دير. فهمتيني مزيان السي نور؟ لا فهمتك يا دكتور. كنلعب كنجري او كور د لاكتيفيتي ديالي درت ليبوغليسيمي جاغيت لي ليبوغليسيمي اون بار ديبوغليسيمي موان دو 0.75 قل من 0.75. سمعتي سي نور الدين؟ نعم قل من 0.75 اون بار ديبوغليسيمي ملي السكر ديالي كيهبط على 0.75 هنايا عندنا انيبوغليسيمي. الوغ لا جاغيت ايميدياتمون ندير لو ريسوكراج 15 غرام 3 سكر الماء او كانيت كوكا. ديما سونسي يهز معاه كانيت كوكا ولا يهز معاه 3 طوبات يكون ديجا دايرهم في السكر يجي يشرب اي روبون لاكتيفيتي غليسيميك ديالو 1h40. à l'arrêt du sport ملي سالي الرياضه il doit contrôler la glycémie ديالو يعبرها pour les sports de durée supérieure à 1 heure. الناس الرياضه اللي فاتت ساعه الناس الرياضه اللي فاتت ساعه prendre un verre de boisson sucrée dans la demi-heure suivant l'arrivée pour reconstituer le glycogène. نعم نص ساعة بعد النهاية ديال التمرين. نعم لا يرضيك. pour les sports de durée supérieure à 1 heure ترين أكثر من ساعة pendant prendre un verre de boisson sucrée dans la demi-heure suivante l'arrivée pour reconstituer le glucose يعوض السكر ديالو اللي تحرق. la boisson n'oublie هذا le risque d'hypoglycémie tardif existe. يقدر يهبط عبر السكر لقيته مزيان جلس يقدر يقول لك ساعة ولا ساعة ونص ولا نص ساعة يدير لك ليبوغليسيمي. Donc, le risque de l'hypoglycémie tardive est et pour éviter, prendre un supplément glycidique ou un repas à l'effort. C'est une collation au coucher en fonction de votre glycémie intratrinité. Quand tu as déjà fait les pâtes, la boisson, n'oublie pas, bien sûr. Hydratez-vous pendant et après l'effort et buvez un demi-litre d'eau par heure d'effort. Après l'effort, l'augmentation de la sensibilité de l'insuline peut persister. 8 à 10 heures. Ça c'est important parce que l'insuline كتبقى sensible. L'insuline عندها باغا تحرق مازال. D'où la nécessité de diminuer les doses en phase de récupération. ماشي انا ترينيت مع 6 العشيه ونجي مع 8 العشيه كنت كنضرب 12 نبقى نضرب 12. لا حبيبي نقص لا يرضي عليك. سي كلير هذا الميساج. Donc il faut l'augmentation de la sensibilité de l'insuline كتبقى من بعد l'effort. Ça persiste 8 حتى ل 10 السوايع. De la nécessité de diminuer les doses en phase de récupération.
ترينيت لعبت الكومبيتيسيون ديالي مع 4 العشيه 6 العشيه، غندخل للدار هذيك لا دوز ديال 8 اللي كنضرب انا في الليل، هذاك النهار جا نقصها. نعم تو ديبون على لا غليسيمي اللي لقيتي، مي نقصها باسكو راه كي يكون داك ليفي لا سونتيبيت كتبقى. سيرفيي لا غليسيمي لا نوي، سي ليكزيرسيس اي براتيكي دابخي لابري ميدي كي قلنا. نعم الا لعبت في العشيه الرقم السكر ديالي ديال الليل، prendre une collation après l'effort, jus de fruits, coca et une bonne part de féculents au repas. Et bien sûr, l'eau bicarbonatée ou الماس. والله يجعل Le البركة. message, voici un message inspiré d'une phrase du professeur Morgan, c'est un grand professeur, c'est un grand nutritionniste. Je ne peux pas vous démontrer que bien manger suffit à améliorer vos performances. C'est un grand monsieur fatigué ديال le sport. عندهم un centre كبير ديال le sport في فرنسا. Alors ce qu'il dit, je ne peux pas vous démontrer que bien manger suffit à améliorer vos performances. يعني كون مزيان راك تكون هذا. Je peux vous prouver, ولكن ce qu'il a dit, je peux vous prouver qu'une alimentation inadaptée à votre sport conduira à une baisse de vos performances. يعني la كانت l'alimentation qui n'est pas bien conduite, راه les performances مشاو. سون جملة هذه تتبع الأخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وعرفتي يا دكتور تبارك الله، راه ما عمر شي برنامج فيه تقريبا 3 ساعات و34 دقيقة راه درتي معنا ماراثون نتايا، الله يعطيك الخير. مرحبا افيك بليزير. هذا سا بروف لا جينيروزيتي ديالك الحمد لله، والناس راه كنتمنوا انهم استافدوا معنا. سي فري كاينين دي تيرم اللي شويه سيونتيفيك راه وحاولنا نبسطوا ما امكن، درتي مجهود وانا كنمر كنحاولوا ندخلوا لنا شي اخوان حاولنا نبسطوا ما امكن وصافي. لا الله يعطيك الخير. والانسان خاص دابا شوف فراد مازال قلنا حنا دابا حنا كنهضروا على هادشي، حنا كنهضروا على